دائما هكا، كانت دائما الجماعة كتخلص les assurances و l'assurance على الشيفور، هما ذاك المبالغ اللي كيأديوها كيكتفيو لاصلاح الاعطاب سميتو وتعويض ديال الشيفورات. ثانيا وعريان، وعريان ماشي المجلس اللي عطاهم transport. بكل صدق ان المجلس كان تيرفض بقوة ان يوصل لذاك ال transport تما. تدخل ديال السيد الكاتب العام ديال العمالة هو اللي قال خص تكون ابعد نقطة هي اللي غادي يبدا منها ال transport scolaire. ما بقاش نكذبوا على عباد الله. هذه القضية ديال ال transport scolaire هذه راه واحد المسؤولية الجميع صراحة. راه الاخوان ديال المعارضة ولا الاغلبية ولا الناس ديال المجلس كانوا مع الفكرة. النهار اللي جينا جبرنا بان وعريان ما كتستافدش، وكانوا تعليمات من عند السيد رئيس الدائرة ولا السيد الكاتب العام على اساس ان transport scolaire يغطي جميع التراب ديال وعريان. هذا هو هادشي اللي كان. حنا نوضنا وهضرنا مع الناس مع الاخوان وتحملوا مسؤولية، ودابا الدراري كتستافد. حنا كسلطه محليه l'essentiel بالنسبة لينا هو ان ديك الدراري يمشيو يقراو، واللي عنده شي حاجة في les comptes ولا parce que كنسمع des allégations هادو كيبقاو ادعاءات، اللي عنده شي حاجة في les comptes يجيب les comptes، راه كاينه مؤسسات الدولة. هادشي واضح، زعما ما كاينش، ما يمكنليش انا مثلا نتهم واحد ان كاينه les comptes، les comptes لا عندنا بزاف عليهم وهادي les comptes si لا شوف واحد ما عندوش دخل صاحبي، وعطينا 12 مليون في الاتفاقية ويستخلصوا من عباد الله. شوف انا شوف سي عبد الله، لا سي عبد الله، سي عبد الله 12 مليون ديال الدعم استاذ صوتوا عليها. شوف عندي. الله يستر ماشي عبد الله. انت راه قائد وكتقول الهضرة ديالك مسؤولة. مسؤولة. حنا ما اتهمناش حتى واحد. لا، انا ما هضرتش ان اتهمت، انا كنقول لك بان حنا كسلطه محليه راه درنا دور باش الدراري تستافد، والدراري راه استافدوا. ودا ما عندوش باش يخلصوا. ايوا هذيك راه كنقول لك السيد هذيك كتبقى في la gestion ديال، لا، هذيك كتبقى في la gestion، لا، هذيك كتبقى في la gestion ديال normalement الاصل ديالو راه مجانيه، الاصل ديال النقل المدرسي مجانيه، ماشي مقاوله. تكلم راه ولا عندنا مقاوله في بنعيا السيد القائد. سي عبد الله، تكلمتي دابا واحد الحتة مهمة انا نكمل فيما نعطيك، نكمل ونعطيك الكلمه. سي سعيد، نكمل الكلمة ديالي ونعطيك الكلمه. سي عبد الله، انت كتقول اصلا هو المجاني، متفق معاك، نصدق عليك 200%، الا انه انت كنتي في المجلس السابق ولا في المجلس بحال كنا عطينا 100,000 درهم للجمعية البصمات وزدناها 80,000 درهم وخلات لنا، خلينا 80,000 درهم وخلات لنا. ما كنتكلم دابا السي معاك، كنتكلم على سبب مقنع انك حيدتي ما بصمات وخلات لنا هذا وخلات لنا ال transport على كارثيه. السيد كنا معولين على 3 مليون، 4 مليون باش تصلح، راه 7 مليون ولا 8 مليون باش تصلحوا. خلينا العام الجاي بصمات حتى علاش التمييز هذا؟ سعيدي سعيدي تفضل. لا لا، هذه كلمة سعيدي برجه، سعيدي يتكلم، سعيدي يتكلم، سعيدي معني هو في اللجنة المسيرة. الاطار بالضبط اللي كان السي حسن هو الادارة ديال الجامعة السابقة في المجلس السابق، وكانت واحد الجمعية الاخيرة بصمات تاسست واحد الوضعية اللي ما عرفناش كيفاش تاسست، البلاصة فين تاسست، ولا شكون اللي اسسها ولا شكون اللي دارها. هذا جو انا سمعتو وهاد المناطق ديال الوعيات ما كانش كيوصلها لنا وفي الاخير ديال الجمعية دابا بقى عندها واحد العجز تقريبا ديال 18 مليون. تضامن. 18 مليون اللي بقى بدون بلا ما توصل لهاد المناطق ديال الجبلية. واش غادي نقولوا حنا على هاد الجمعية ديال اليوم اللي دات وغادي ترجع 12 مليون؟ باش غادي تخدم؟ واش 12 مليون كافيه؟ لا، زيدوا. واش كافيه؟ زيدوا في المبلغ المجانيه، زيدوا في المبلغ. الاخرين كانوا دايرين المجانية. لا. الاخرين كانوا دايرين المجانية. غتكون سابقه ولا تقول لك السيد الرئيس الا جبت لا، واحد ما بغيناش السوابق دابا، بغينا غير اشنو كان كيتزاد، واش كانت مجانية؟ باش تعطيهم 12 مليون ويستخلصوا.